السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم وسهلا على فيديو جديد على القناة. نتمنى انه هذا الفيديو ينال اعجابكم. لاول مرة كيشاهد القناة او كيشاهد الفيديو، ما ينساش الاشتراك في القناة، يفعل زر الجرس ليصله كل جديد، ومرحبا بكم وسهلا. كنشكر دائما متتبعينا الجداد اللي اول مرة يتبعوني على القناة. نتمنى انه هذا الفيديو ينال اعجابكم. كما كتشوفوا جمعت لكم اليوم مجموعة من الديكورات الفصاله ديال العباءات في الكحل، عباءات سوداء اللي بغى يفصل على الشكليات ديالهم. مجموعة من الفصاله اللي كتكون انيقه على حساب اللي كيعجبو اللون او على حساب الفصاله او الديكور اللي يفصل عليه الفصاله ديال العباءة. كاين هاد الشكليه كما كتشوفوا، كاين هاد الشكليه الثانية اللي كيجوا صراحة زوينين وكيجوا انيقين اللي كيبغوا يفصلوا العباءات. كاين هادي الموديل ديالها كما كتشوفوا كتجي حتى هي زوينة. كاينه هادي مولي كتجي حتى هي زوينة ديالها، الفصاله ديالها كتجي زوينة كما كتشوفوا. كاين هاد الديكور هاد الموديل مولي هاد الشكليه كيجي حتى هو زوين وكيجي انيق. هاد العباءات كاملة العباءات السوداء جبت لكم انواع ديال الموديلات ديالهم. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كما كتشوفوا كاين هاد الموديل مولي، كاين الشكل مولي ديال هاد الفصاله، يعني الفصاله ديالهم زوينة وانيقين في نفس الوقت. كما كتشوفوا الفصاله ديال هذه مولي اللي كيعجبهم بحال هاد العباءة وبحال هاد الفصاله ديالهم، لانهم فصالتهم زوينة وعلى حساب الذوق. كاين هاد العباءة مولي في هاد الشكليه اللي كيكونوا الايدين ديالها زوينين حتى هما كيكونوا واسعين. كاين هاد مولي في هاد الفصاله مولي كما كتشوفوا اللوينات الفصاله ديالهم كتجي زوينة. كاين هاد الشكليه مولي كتجي بحال هكا مولي حتى هي كتجي زوينة. كاين هاد العباءة مولي في هاد الشكليه، يعني الفصاله ديالهم اللي بغات تفصل عليهم كيجيو زوينين وكيجيو انيقين. اللي كيعجبهم بحال هاد الفصاله ديال هاد العباءات. نتمنى انه هاد الفيديو ينال اعجابكم وينال اعجابكم هاد العباءات اللي في الاسود اللي الفصاله ديالهم الديكورات الفصاله ديالهم كتجي زوينة وكتجي انيقه على حساب جميع الاذواق اللي كيعجبوهم بحال هاد العباءات اللي في الكحل، او تقدي تفصليهم في لون اخر على حساب اللون اللي بغيتي. المهم هاد الفيديو جبت فيكم غير العباءات في الاسود اللي نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. هاد الفصاله ديال هاد العباءات اللي الصراحة اللوينات ديالهم زوينين وكيكونوا الفصاله ديالهم كتجي زوينة وكتجي انيقه على حساب اللي بغات في هاد الموديلات ديال هاد الفصاله اللي كيجيو الصراحة زوينين كيجيو انيقين لجميع الاذواق اللي كيعجبهم بحال هاد النوعية ديال هاد العباءات. نتمنى اللي اول مرة كيشاهد القناة او كيشاهد الفيديو ما ينساش الاشتراك في القناة، يفعل زر الجرس ليصله كل جديد ان شاء الله. تبارطاجوا لنا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء وتشتركوا في القناة وما تنسوناش من اللايكات. ونتمنى انه هذا الفيديو نال اعجابكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد وموديلات جديدة وتنسيقات جديدة ان شاء الله.